السلام عليكم خوتي الطلبة. كيما كتشوفوا هذا لا دوزيام فيديو في لا فيسكاليتي زي زونتربريز ماروكان. غادي نحاولوا ما امكن نحدوا لا باز امبوزابل اللي هي عبارة عن لو ريزولتا كونطابل بلس لي شارج نون ديديكتيبل موان لي برودوي نون امبوزابل. دونك غنعاود لا باز امبوزابل اللي كنطبقوا عليها البرايم ديال لياس كتساوي الريزولتا كونطابل زائد لي شارج نون ديتيكتيبل، لي شارج اللي ما خصكش تكون حسبتيهم، موان لي برودوي نون امبوزابل، يعني ناقص لي برودوي اللي معفيين من الضريبه. دونك في هاد لا فيديو غنحاولوا ما امكن نشوفوا شنو هما لا ري انتيغراسيون، شنو هما لي شارج نون ديتيكتيبل، وشنو هما طبعا لي ديدكسيون اللي هما لي برودوي نون امبوزابل. غالبا كتكون هنا. دونك نبداو بلي زاشا. لي زاشا عندي اشا دو مارشانديز non réceptionné. Achat de marchandises non réceptionné. non réceptionné يعني لم يتم الاستقبال ديالها. حنا كنعرفوا بان achat de marchandises من اهم الامور اللي خصها تكون فيها لا ريسبسيون وما يسمى بليفريزون. اذا ما كانتش ليفريزون يعني انت باقي ما شريتي ديك المارشانديز، اذا اوتوماتيكمون راه نون ديديكتيبل، يعني ديك لا شارج اللي قلتي له راه خصك تعاود خليني لانك باقي ما شبرتيها، اذا اغي انتغري. Si charge non déductible, car la facturation et le paiement de l'achat n'ont aucune considération fiscale في الحالة إذا كانت la marchandise non encore طبعا réceptionnée باقي ما استقبلتيها. طبعا البيمون 10,000 درهم طبعا على حسب بلون فيسكال ولا على حسب لو كود جينيرال دي زامبو. 10,000 لا فاكتور تكون فيها أقل من 10,000 درهم، يعني أصغر 10,000 درهم باغ جور، وطبعا 50,000 درهم باغ فورنيسور باغ موا. على حسب طبعا دونك ملي كتكون أكبر من 10,000 درهم غيعطيني لا ديفيرونس. إذا انت عملتي واحد الفاتورة أكثر من 10 درهم، إذا عملت واحد الفاتورة من 10,000 درهم، عملتي أشهد مارشانديز كمثال ب 20,000 درهم. 20,000 درهم طبعا شنو غادي تعمل؟ بما أنك بأن الفاكتور ما خصهاش تكون فايتة 20,000 درهم، غتشبر ديك 10,000 درهم 20 درهم 20,000 درهم أغي انتيغري أنها سي اون شارج ديديكتيبل. لي ديبونس dépassent 10,000 درهم en espèces أغي انتيغري طبعا la référence. Achat et charge non justifiés. ملي كنقول achat et charge non justifiés، من بين الشروط ديال لا شارج باش تكون ديدكتيبل باش تتلك هي انها ستابيليزي. اذا ما كانت كونابيليزي يعني ما عندهاش جاستيفيكاتيف كتكون سي شارج نون ديدكتيبل. ملي كتكون شارج نون ديدكتيبل شنو خصك تعمل؟ غيان تيغري لا ديفيرونس، تيغري طبعا على توتاليتي ديال لا فاكتور ولا لا توتاليتي ديال لا شارج. emballage récupérable. emballage récupérable كما كتشوف في الجدول. emballage provisoire deuxièmement conservé par des tiers. ملي كنقولوا emballage récupérable يعني c'est une immobilisation. بما ان كنهضر c'est une immobilisation، اذا قلنا emballage récupérable identifiable c'est une immobilisation. l'immobilisation كتكون فقط محتفظة من الطرف شي واحد كترجع لك، بما انها كترجع لك immobilisation. ملي كنقولوا طبعا سي اون immobilisation سو ني با اون شارج اي انتيغري طبعا لا توتال. ملي كتقول بانك انت عندك كمثال ديال لومبالاج نون ريكوبيرابل، اش لي زومبالاج ريكوبيرابل ولا شراء ديال لي زومبالاج ريكوبيرابل انتيا، راه ماشي سي اون شارج. علاش؟ لانها سي اون immobilisation. كتمشي الناس ترجع عندك، يعني ديما ديالك، وبالتالي سي اون immobilisation. وحنا قلنا بان من بين الشروط باش تكون اون شارج نون ديديكتيبل، من بين الشروط باش تكون اون شارج ديديكتيبل ما خصهاش تكون مرتبطه بان إليمون ايموبيليزي. ما خصهاش تكون مرتبطه بان إليمون ايموبيليزي.
ستكون مرتبطة بأون شارج. عطينا طبعا المثال في لا فيديو السابق ديال لا كيس دو غوتريت، الفلوس اللي كتقورون في صندوق التقاعد سي اون شارج وي، لان سي اون شارج سوسيال، ولكن بما انها كتبقى لك وكانك مقوره اذا سي اون شارج، ولكن عندها لي في ايموبيليزي وكانك كتحط الفلوس، وبالتالي مباشره بانها سي اون شارج نون ديديكتيبل. ملي كتكون شارج نون ديديكتيبل شنو كنعملوا لها؟ لا ريانتيغراسيون، يعني كنزيدوها على الريزولتا كونطابل ديالنا. Achat non reçu ou avance versée sur commande non reçue. Charge non déductible car la marchandise n'est pas encore réalisée. Et l'avance est une créance et non une charge. إذا ملي كنقولوا طبعا أنا عطيت افونس، كليون، أنا عطيت افونس للفورنيسور. ملي نقولوا انا عطيت لافونس للفورنيسور يعني ديجا سي اون شارج، خسرت الفلوس، ولكن لافونس راه ديالك، يعني انت حيت الفلوس، انت حطيتي الفلوس عنده، يعني ان سو ني با اون شارج، سي اون ايموبيليزاسيون فينانسيير، وبالتالي اغي انتغري لافونس. ملي كنهضروا على اشا، ملي كنهضروا طبعا على achat non reçu، حنا قلنا قبيله بان لي زاشا خصها تكون فيهم لا ليفريزون ولا ريسيبسيون. ملي كنقولوا فونت خصها تكون فيها لا ليفريزون، واللي ليفريزون طبعا هي انك انت كتخرج من الشركه ديالك. وملي كيكون اشا خص لي في د ريسيبسيون، خصك تكون استقبلتيها. بما اننا ما عندناش استقبال في اشا نون روسو، يعني اشا باقي ما شبرناها، كتكون سي اون شارج نون ديديكتيبل. Achat de fourniture de bureau non encore consommé. إذن achat de fourniture de bureau non encore consommé، يعني achat de fourniture ولكن باقي ما استهلكناها. ملي كنقولوا achat de fourniture de bureau باقي ما استهلكناها، يعني فوقاش حتستهلك؟ لان اشا دو فورنيتور دو بيرو نون كونسومي يعني قلنا في الاخر د العام، يعني سيتم الاستهلاك ديالها في العام اللي ماجي. بما انه سيتم الاستهلاك ديالها في العام اللي ماجي، يعني ما محسوباش على هذا ليكزيرسيس. حنا قلنا من بين الشروط ديال اون شارج تكون ديديكتيبل خصها 5 شروط. من ضمن الشروط اللي هضرنا عليها خصها تكون ديجا كونطابيليزي، خصها شي يكون عندها في سور اون ايموبيليزاسيون، خص ليفي ديال لا ريسيبسيون اي ليفي ديال لا ليفريزون خصها تكون كونطابيليزي، ومن الامور المهمه خصها تكون مرتبطه بديك العام. بما ان راه سي اون شارج ما تستهلكاتش، يعني لم يتم الاستهلاك ديال هاد لا شارج، يعني كنهضروا على هاد لا شارج في العام اللي ماجي، يعني هذا الكونت بالضبط هو سي اون شارج كونستاتي دافونس. سي اون شارج كونستاتي دافونس يعني العام اللي ماجي، ولكن انا ديجا حسبتها هاد العام. اذا شنو خصني نعمل؟ اغي انتغري طبعا لا توتاليتي ديال هاد لا شارج، اغي انتغري هاد achat de fourniture de bureau non encore consommé. اذا حطوا طبعا عندنا لي زاشا، شنو كنغي انتغرو؟ شي مارشانديز ما استقبلناهمش، كنغي انتغريو لي زاشا اون اسبيس اللي كتفوق القيمه ديالهم 10000 درهم، ولكن كنغي انتغريو فقط ريفيرونس. الا شريت 13000 كنغي 3000. achat et charge non justifiée قلنا في لا كونطابيليتي ما يمكنش تكونطابيليزي شي اوبيراسيون بلا جوستيفيكاسيون، وبالتالي بما انها ما تكونش كونطابيليزي اذا ما غاديش تحسب ديديكتيبل، اذا سي اون شارج نون ديديكتيبل. امبالاج ريكوبيرابل، قلنا بان امبالاج ريكوبيرابل واخا هي سي اون شارج، واخا شريتيها، واخا غادي تبقى تبيع فيها السلعه وتمشي للكليون، ولكن ملي غادي تمشي للكليون غادي يرجعوها لك، وبالتالي c'est une immobilisation. Ou c'est une immobilisation, ce n'est pas une charge. إذن à réintégrer la totalité de la charge ديال emballage récupérable. Achat non reçu ou la avance. قلنا avance c'est une immobilisation، هذا avance يعني ماشي charge، لأن فلوسك بقاو عندك.
وطبعا قلنا achat non reçu la réception شرط من شروط les achats. بما أن achat non reçu إذا مباشرة charge non déductible لأنك باقي مش جبرتي ديك السلعة. قلنا achat de fourniture de bureau non consommé. بما أن non consommé إذا c'est une charge constatée d'avance إذا العام اللي ما جي ولا العام اللي موراه، وبالتالي ما كتهمش السنة هذه، وبالتالي هاد لا شارج اللي دخلناها هاد العام خصنا نحيدوها. دونك à réintégrer la totalité de la charge. Les frais de personnel. Charge de personnel, c'est n'exerçant pas un travail effectif. Donc, les charges de personnel, واحد شخص n'exerce pas ما كيمارسش شي واحد un travail effectif. يعني فحال موظف شابح ما عندوش البوست. إذا كان واحد شخص كيشبر واحد الفلوس، كيشبر لا ريمونيراسيون بيرسونيل، كيشبر شارجتو بيرسونيل، ولكن هو ما عندوش ان بوست، ما عندوش ان ترافاي افيكتيف، ان ترافاي واقعي، ان ترافاي في الشركه، كتكون مباشره لا شارج ديالو نون ديديكتيبل، يعني خصك تدخلها ا ريانتيغري. دونك ا ريانتيغري علاش؟ لان ما عندوش اون فونكسيون في الشركه، ما عندوش مهمه في الشركه. دونك نمشيو les salariés des associés dirigeants fondateurs de la société détiennent un part au capital. Donc les salariés des associés, les salaires des associés يعني الخلاص ديال الشركاء المديرين اللي طبعا عندهم واحدة نسبة من الكابيتال، واحد نسبة من الكابيتال. وركزوا في هذه النقطة مزيان، لأن هاد لي سالير ديال لي ديريجون خصوصا لو ديريجون كي ديتيان اكبر كابيتال، اكبر نسبه في الكابيتال، بالنسبه للياس كتكون اريانتيغري، يعني سو ني با اون شارج، ولكن في ليير كتكون ا ديدوير، كتكون مسموح لك طبعا انك تهرب. دونك les salaires des associés dirigeants fondateurs de la société détiennent un part social. طبعا on y est. Toute la rémunération des personnels sont déductibles à condition qu'ils correspondent à un travail effectif. Donc, ملي كنقولوا طبعا les frais de personnel, les salaires des associés dirigeants fondateurs de la société détiennent un part au capital. عفوا طبعا les salaires des associés dirigeants fondateurs de la société détiennent un part social. فليس دايما اديدوير، فليس دايما كنحتفظوا بها يعني كنخليوها، ولكن العكس فليير اي حاجه مرتبطه بلو ترافاي ديال الشخص اللي عنده اكبر نسبه في الكابيتال ا ريانتيغري. طبعا لي سالير membres de famille des associés à l'exploitant. طبعا ملي كنقولوا طبعا لي سالير ديال العائله ديال المدير، اذا كان طبعا عندهم واحد ان ترافاي افيكتيف ديديكتيبل يعني ماشي مشكل، ولكن اذا ما كانش عندهم ان ترافاي باين، ان ترافاي ولا ان بوست، كتكون طبعا معروفه ا ريانتيغري، يعني ما محسوباش طبعا كوم ايتون اون شارج. افونس سور سالير. L'avance qu'on a دايما ce n'est pas une charge, c'est une immobilisation. وبالتالي مباشرة à réintégrer la totalité ديال هاد l'avance. Rémunération d'intermédiaire au honoraire externe. ما نساوش واحد الحاجة، بأن la rémunération d'intermédiaire au honoraire externe يعني أننا كنخلصوا النوتير، كنخلصوا طبعا المحامي، كنخلصوا طبعا شي ميكانيك جا من externe etc. إذن à réintégrer, car le montant de la TVA des honoraires externes est récupérable. ما نساوش بأن à réintégrer la partie ديال la TVA، لأن التيفيا ديال les honoraires externes est récupérable. لأن علاش؟ لأن التيفيا est récupérable، وبالتالي on doit réintégrer. Retenue sur le salaire. Le retenue sur salaire est supporté par l'employé et non pas par la société. Donc,
à réintégrer. Le retenu sur salaire اللي كيقوم بها هو رئيس الشركة هي الشركة، يعني ما عندها علاقة بك، وبالتالي لا غوتوني سور لي سالير ا ريانتيغري مباشرة. علاش؟ لأن ما مرتبطاش بك، مرتبطة بالشركة أو رب الشركة. Tantième ordinaire versé. Il s'agit des prélèvements sur bénéfices de la société généralement prévus par les statuts et alloués aux administrateurs et ne sont pas déductibles. Donc il s'agit d'un prélèvement يتعلق الأمر بواحد الاقتطاع من الأرباح ديال لا سوسيتي. عادة ما كيتم الإشارة ديالو في القانون الأساسي ديال الشركة، وكيتعطى طبعا للمديرين، وبالتالي ils ne sont pas déductibles. Ils ne sont pas déductibles يعني à réintégrer. والعكس ديال les tantièmes spéciaux. les tantièmes spéciaux العكس ديالها طبعا. les tantièmes spéciaux يعني rien à signaler، يعني ما عندها علاقة بقبيلتي. rémunération accordée à certains administrateurs pour des missions etc. donc ملي كنقولوا لي tantièmes spéciaux هي طبعا شي مدير ولا من لي زاسوسيي كيقوم بعمل معين. ملي كيقوم بعمل معين الشركه ولا اعضاء الشركه كيقولوا بانهم خصهم يعطيوه اون ريمونيراسيون، شي حاجه د الفلوس، يعني ان مونطو على داك لو طرافاي ديالو. بما انهم عيطيو له ان مونطو على لو طرافاي ديالو، اذا لو طونتيام سبيسيو سي اون شارج، ولكن c'est une charge déductible, il n'y a rien à signaler. Jeton de présence. Il s'agit de rémunération allouée aux membres de conseil d'administration et dans le montant global annuel est fixé par l'Assemblée générale de l'administration. Il constitue une charge déductible. Le jeton de présence يعني rien à signaler، ما عندنا غرض بهم. يتعلق الامر طبعا بواحد لي مونطون كيتعطى طبعا لي زاسوسي، كيتعطى الشركاء او مدير الشهيرين الشركه عن طريق الحضور ديالهم والمساهمه ديالهم في الاجتماعات اللي طبعا من المهمه ديالها هو تحسين والرفع من مردوديه الشركه. طبعا من بعد لي دون اكوردي او زوفر سوسيال، المنح اللي كتعطى لي زوفر سوسيال، الاعمال الشماعيه، دي زونتربريز بوبليك بريفي ou des institutions qu'il autorisé par la loi. طبعا اهم حاجه الهبات اللي كتعطى من الاعمال الاجتماعيه. كاينه طبعا بعض المؤسسات اللي لا حد للهبات فيها، وطبعا هذه كتكتب في لا لوا لو سي جي اي يعني لو كود جينيرال دي زامبو، يعني ما فيهاش واخا تعطي لها الارباح كامله كتكون مباشره ديديكتيبل ماشي مشكل، ولكن الاغلبيه خصك تعطي طبعا الهبه ولا شي حاجه في حدود 2% من لو شيفر دافير اوف تاكس. ماشي 2%، 2 من الألف ف 2 من الألف من لو شيفر دافير اور تاكس. وخاصة طبعا هاد الجمعية ولا هاد الانستيتي يكون عنده لانتيغي بوبليك، يكون عنده ذات المنفعة العامة. dont versés non pas liés à l'entreprise طبعا à réintégrer et non pas versés à l'intérêt de l'ensemble du personnel. كنظن واقيلا الامر واضح. هضرنا طبعا على لي شارج ديكسبلواتاسيون. نتمنى الامر يكون واضح. نتمنى لكم التوفيق et bonne chance à tout le monde. نسألكم الدعاء.